أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
سمع الله لمن حمده. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. نحمدك حمد عبادك الذاكرين الشاكرين، ونصلي على النبي الأمين محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت، أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا يتحدث عنه القاصي والداني ويتعجب منه القريب والبعيد، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم يا ربنا ادرأ الفتنة عن أهل السودان. اللهم لا تمكن لأعداء الدين وأعداء بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالظلمة والظالمين، وعليك بالمعتدين، وعليك بالمفسدين. أرنا فيهم آياتك أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التبلان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.